العاصمة تاع كرواتيا. شرينا ticket، رحنا رياكا، من رياكا طلعنا نمشو نفس الليلة، طلعنا نمشو دخلنا سلوفينيا مع الصباح. كي دخلنا سلوفينيا على 9 جينا قاطعين واحد الواد كبير، قطعناه دخلنا على الطريق، الطوموبيل تجري. انا هكا ما كناش راح نتخباو شغل سلوفينيا وكاع، ادينا نجرو رمينا روحنا في الواد، هبطنا direct في واحد في الجبل هكا، جبل هكا يا خوتي الموت تشوفها، رمينا روحنا لتحتها حتى خزرت لي حتى نصيبهم العسكر. سترنا ربي، اقسم بالله سترنا ربي، سبحان الله. ايا كملت انا وفؤاد رايحين نمشيو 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 حتى بديت نشوف ال Maps، الطريق تلفت لنا، بدينا رايحين نمشيو نمشيو حتى درت صبت واحد الكنيسة على حساب ال Maps وكاع. خوتي اللي ما يعرفش يخدم بال Maps غير يسيي يتعلم له قبل ما يضرب، اقسم بالله كي تكون تعرف تخدم بال Maps وكاع بزاف يعاونك. بديت نضرب طلاسة الكنيسة من الناس، شفنا القرية هذيك، القرية يا خوتي فيها نعاج، واحد البلاصة قريت فيها نعاج، كاين واحد الأرض قبل القرية كبيرة، كان أراضي دايرين بها، واحد الأرض دايرين فيها نعاج، اقسم بالله يا خوتي غير مزربين عليها بسلك فيه تريسيتي. جيت نقطع وجيت نقزي وحتى ضربتني تريسيتي، قلت له فيه تريسيتي. فرنت كيما قلت لكم خوتي فيها تريسيتي، فاهم، فيها تريسيتي. يا صاحبي فؤاد واش دار؟ نحى الفيستا، كي نحى الفيستا، نحى الفيستا رماها فوق ذاك الكريج، قال لي اطلع، طلعت انايا وكنا بذاك القفريط كالعادة على القفريط، كنا قرنا عمرنا واحد القرعة ما في الطريق، عطشنا بزاف حتى نافيكينا قرعة عمرناها من الواد. l'essentiel نمشيو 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 ومن بعد كينا عينا خلاص، قال لي نرقدو c'est bon، طفينا ال batterie faible ça y est، demanda باش نرقدو وانا فين كنت باغي نرقد. رحنا مور القرية من لورا كاين واحد الغابة دخلنا فيها جينا رقدنا الحمد لله. اقسم بالله يا خاوتي يا رجلي كان مقطع، كي قلعت لاديداس باش نرقد حاشاكم، حاشاكم خاوتي يا درت صباعي رحت الجيفه، رجلي كاع مقطعه، رجلي مقطعه والو، تشوف شي صوالح لا يشوف. هيا ضربناها بركده، كي ضربناها بركده درنا موسيقى اهو، ضربناها بركده رقدنا واحد الساعة وبدات تطيح، حنا راقدين تلمو العيا بزاف يا خوتي، شتطيح علينا اقسم بالله حنا تحت الغابة وشتطيح علينا، شتطيح علينا وباغي نرقدو وما طقناش نوضو، وش طاحت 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 وحنا راقدين. ومن بعد فطرنا كانت شغل موراها طلت الشمس. هيا ديسيدينا ندخلو الغابة، بدينا نمشيو نمشيو في النهار، بغينا نقدمو في النهار، حنا نمشيو نمشيو شغل نخزرو على حسب الحوش والطريق، وال Maps رايح يطفى، التليفون رايح يطفى، هذه في سلوفينيا خوتي، التليفون رايح يطفى، كنا في الدخلة في الحدود تاع كرواتيا. واش نديرو واش نديرو واش نديرو، اقسم بالله يا خوتي سمعوا دير حاجة، نمشيو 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 هيا من الغابة حتى غلطنا دخلنا الداخل في الغابة، ومن بعد كيفاه التليفون طفى. لا كنت باقية به بارة وقيله وانا طفيت، هملنا c'est bon داخل في الغابة، غابه غفلة صغيرة راه c'est bon. هيا كيف نديرو، بدينا نتبعو طرقان، طرقان تاع الحطابه والحطب فما يا خوتي الحطب. كنا في صربيا في الشتاء، دخلنا في الطاليان في 4 ايام في الصيف، ما فهمنا والو. l'essentiel خوتنا الحطب، بدينا نتبعو الحطاب والحطب حتى خرجنا في واحد الطريق، دخلنا خرجنا في واحد الطريق، وانا كنت حافظ باللي كاينه طريق منا وطريق الكبيرة، وكنت عارف باللي ديك الطريق الصغيرة، راكم فاهمين خوتنا. دخلنا نمشيو نمشيو معاها حتى صبنا واحد الله يبارك الكور كيف يستيكو، تلقى مستيكي شغل جارده صغيرة على حدا الطريق، مستيكي دار داير فيها تركتور صوالح وغارس الفريز غارس صوالح، ضربنا بشبعه فما وفرشنا ورقدنا. كيف كيف شتا طاحت طاحت طاحت، حنا تغطينا تحت واحد الزين ورقدنا. كنا عيانين يا خوتي، واش نقول لكم، عيانين. هيا طاح الظلمة وانا نرجف صاحبي، البرد يقطع. نقول لكم في كرواتيا وصربيا وهذه في سلوفينيا البرد، دخلنا للطاليان سخانه، سبحان الله. هيا بدينا نمشو، قدمنا قدمنا، وانك تعرف بلي ديك الطريق العكس، رايحين مع الطريق، رايحين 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 حتى دخلنا في وسط الحوش، حتى شافنا السيد. وسلوفينيا تدخل مع حدود مع كرواتيا، شغل يفيقوا لك، شغل يشكموك. انا وصاحبي واش نديرو؟ رحنا مع الطريق، كاين الطريق هكا تدي الكرواتي، تجي من الكرواتيا هما normal من الكرواتيا، وكاين طريق تمشي شغل تدخل داخل في سلوفينيا تاع قدرو، زوج طرقان جاي واحد لاك وحنا لا. معليش درنا غلطنا ورحنا مع تاع كرواتيا. حنا جينا من الكرواتيا دخلنا سلوفينيا وال maps توا، اقسم بالله جينا راح نعاودو ندخلو لكرواتيا. حتى شو ربي ربي سبحانه سترنا، راح نمشو نمشو حتى شعلت ال maps، رانا داخلين الكرواتيا مع الطريق تاع القدرو. ايما عاودنا ولينا نجرو، سترنا ربي سترنا ربي سترنا. من بعد قبطت الطريق شغل حفظتها خلاص، التليفون طفاه، c'est bon batterie faible وكاع. نمشو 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 غير نشوفو الطوموبيل نرمو رواحنا نتخباو والحشيش. خوتي المرة التالية كاع بدينا نمشو نمشو نمشو، لحقنا لواحد القنطرة مكاش كيف ترمي روحك. صاحبي كيفاش دير؟ الطوموبيل جاية، صاحبي كيفاش دير؟ نقز مور الاخر ال pot تاع القنطرة ورمى روحو للتحت، وانا نقزت وقبضت في ذيك الحديدة تاع القنطرة، والطوموبيل حبست عندي تامل la police. يا يما حبست عندنا هكا شغل شافت يدي خارجه مرقت، و même داك السيد يكون عيط لها. شنديرو؟ رمينا روحنا من القنطرة من الفوق، اقسم بالله يا خوتي رافدين معنا ال coffret الماء، ما نعرفوش est-ce que قنطرة عالية ولا هابطة، ما نعرف. رميت روحي هكاك، لو كان كانت عالية ميت خلاص الله يرحمني، وتحت الشجر وكاع والقنطرة من الفوق. يا يما رمينا رواحنا انا وصاحبي، حتى ديك الطوموبيل كي حبست تاع la police رمينا رواحنا. انا هابط هكاك طاح نضرب بين الشجر، من بعد تحت كاع كي وصلت تحت كاع ما كانتش بعيدة يا ربي، بدا 3 مترات ولا، سبحان الله سترنا ربي سترنا ربي اقسم بالله يا خالد. حتى كيف نديرو لصاحبي قال له وراح راح هيا نعاود نولو، نكت هارب رايح نهرب، الظلمة كحلة ما نشوف والو، التليفون طافي نهرب. تقبضني انت مريض، انا مشيت كاع كرواتيا زدت دخلت سلوفينيا تقبضني انت هبلت. l'essentiel قدمنا نمشيو انا وصاحبي بتخبيه، بداو la police رايحين مولين، قدمنا من جهة لاباف. يا يما رحنا غلاط، واش نديرو واش نديرو؟ لحقنا للحوش ال troisième، مشينا للحوش الاول من بعد deuxième، من بعد لحقنا لل troisième. الحمد لله كي لحقنا للحوش ال troisième يا خوتنا، في الدخلة تبدا تلقى زعما القصر هكا مستيكي. دخلنا الداخل باش نشارجو، داك الزهر كيما قلت لكم بطاطا ال chargeur صبناها هي انحرقت، ما كناش متاكدين، من بعد فوقنا لها باللي انحرقت. و pourtant دخلنا داك القصر شغل فيه دخلات من برا، راكم فاهمين كيف، ودي فيلا كبيرة ما تعرف القصر ولا فيلا. l'essentiel دخلنا داك الحوش troisième، وما حوش شغل مدينة عندنا في البلاد ستيكاج. قلت له حبيبي، قال لي واش شغل حنا بدينا نمشيو مع الطريق وبداو نتخباو la police رايحين هما. قال لي واش؟ قلت له يا نوصلو يا ما نوصلوش وحده مزيان. قال لي كيفاه؟ قلت له نسرقو طوموبيل. كيما كان الحال حبيبي سواق transporteur الله يبارك، رحنا بسطنا في واحد البلاصة نحوسو على طوموبيل. وصلنا لكونغو كادي جديدة جديدة، واش نقول لك، فتحناها دخل هو الداخل تشك التليفون خلاه يتشارجا، ورحنا تكسلنا في الظلمة. قلت له دير تليفون يتشارجاك، شغل كي تليفون يتشارجا في الطوموبيل تبلاصي في ال poste في ال fiche، راكم فاهمين؟ تبلاصي في التليفون خليها contact وتخلينا تخبينا في واحد الجاردة معمرة حب الملوك. انا جي على الميت خوتي، شبعت حب الملوك، جيبي كاع عمرتهم، تخبيت في الظلمة راقد وانا كنت نضرب في حب الملوك حتى ندير هاك نصيب خوتي. la police رايحين مولين هابطين يمشوا يحوسوا علينا بلا بونتريك ورايحين مولين بالطوموبيلات. او دي واعرة هادي صح. كيما قلت لكم خوتي متكسلين، صاحبي عيان وانا عيان، قاعدين في الشباب. بعد كيفاه كيما كان الحال، صاحبي لحقت الزوج، قلت له واش؟ قال لي واش؟ قلت له وقتها c'est bon. كنت تعرفوا خوتي الخوف وكاع تنشفى لها كيما دوكا، اقسم بالله صاحبي ركب في الطوموبيل رايح يشعلها ولا شو ندير؟ نقلع في حب الملوك. حنا نسرقوا في الطوموبيل وانا هي واش ندير؟ نقلع في حب الملوك، جاع ميت. قال لي اش كدير؟ شنو كدير؟ بدي يسب. من بعد كنا رسمت له الطريق منا شغل بالطوموبيل normal، لحقنا الحدود رحنا بها، نمشوا الحداده الحداده الحداده، قلت لكم الحداده استغفر الله. نمشوا مع الطريق normal، منين داك نغلطوا نقولوا دي الدورة، من بعد يعاود يولي marche arrière، اودي على صالح على، ورايحين نمشوا. كغد درت لكم فيديو في ذيك الطوموبيل على بالك l'essentiel. كيما كان الحال رايحين نمشوا في الشباب رشقه في الواعر. يا وصلنا للحدود تاع الطاليان تاع تريستا. كي وصلنا للحدود تاع تريستا قاريناها، بقى واحد الكيلومتر ونص. من بعد دخلنا نمشيو لتريستا. كي دخلنا نمشيو الطريق هذيك تحولت، ايما بدات الطريق تاع حجر مستفى، خلعت حاجة واحدة اخرى، امنت باللي ايطاليا. نمشيو نغني ذيك الغنية تاع ايطاليا mi amore. يا من بعد قدمت فيديو راه طوال خاوتنا normal. دخلنا تريستا من الجبل من الفوق، تشوف واحد المنظر يا خوتي واش نقول لك، تهبل حاجة fort بزاف. تريستا كي تشوفها من الفوق من الجبل اقسم بالله غير حاجة fort. هبطنا تحت تلقينا بواحد التونسي سقسيناه منا شري، من بعد قلنا شرو تاع فينيزيا منا، وكيما كان الحال شرينا ticket تاع فينيزيا هذه المدينة المائية، بعد رحنا ليها الحمد لله. هذه هي خوتنا وفي فينيزيا. ومن بعد نكمل لكم كيف جيت لفرنسا وكاع كيف décidé. l'essentiel هذه هي الحكاية.